في سؤال دائما كنا بنسأل نفسنا فيه او ناس كتير بتتكلم فيه، يقول لك ليه الدول الفقيرة اللي عندها مشاكل مادية ما بتطبعش فلوس او عملة او دولارات ايا كانت وتبقى من الدول الغنية عالميا؟ في حاجة اسمها اقتصادك، صادرات، واردات، في سند قانوني وبيكون بخام مثلا، غالبا بيكون متغطي الاحتياطي ده او الاحتياطي النقدي بيتغطى بالذهب، بمئات الاطنان من الذهب. يعني الموضوع مش ان انت تطبع فلوس او تطبع ورق كعملة وتشتغل بيه وتقول ان انا اكون دولة غنية زي دول غنية. في عام 24 تقريبا بعد الحرب العالمية الثانية عملت نفس التجربة ديت ألمانيا، وطبعت فلوس وبحيث ان هي تستغنى عن الدولار. طبعت العملة الألمانية حين ذاك يعني، وللأسف الشديد سقط الاقتصاد وبقى للأسوأ، وأصبحت العملة المادية عبارة عن ورقيات كان بيلعب بها الأطفال ويستخدمها الأطفال. لكن إن أنت النهاردة إن أي دولة عندها أزمة مادية تطبع عملة ويقول لك إن أنا أكون زي الدول الأغنياء، لا، لازم تكون متغطية باحتياطي من الذهب. ده واحد. لازم يكون لك اقتصاد عالي، استيراد وتصدير. هنا يكون الاقتصاد بتاع الدول قوي، مش موضوع ان احنا نطبع عملة علشان نتماشى او نكون من الدول الاغنياء. ده على مستوى العالمي. اشكركم.